السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة أخرى مع دروس بسيطة وسريعة وشروحات مفيدة. شركة أدوبي منذ أسبوع تقريبا أو أكثر أعلنت أن الدعم برنامج فلاش بلاير توقف فعلا، وأعلنت كذلك قبل ذلك ب3 سنوات للمطورين لكي لا يعتمدوا عليه في المستقبل لأنه سيتوقف تماما. كذلك مايكروسوفت عبر موقعها حذرت وأعلنت كذلك أنه سيتوقف ترقية هذا البرنامج، ويصبح كذلك ربما فيه ثغرات أمنية ويتم استغلاله للقرصنة وغير ذلك، ويجب حذفه من حاسوبك. هنا فلاش بلاير كذلك عرضت رابط في خطوات حذفه تماما في 64 نواة 64 ونواة 32. هنا في حاسوبي كما نشاهد فيه 2. عند الدخول إلى كنترول بانل نشاهد أن هناك أيقونة على 32، وكذلك داخل البرامج في نسخة خاصة ب64. فما علي إلى حذفها هذه 64 بهذه الطريقة، ثم انستال. تم حذفه من هنا. نعود إلى كنترول بانل، ما زال موجود بنسخة 32 بت. في ذلك الموقع يوجد برنامج صغير يمكنك الاعتماد عليه لحذفه ويعمل على النواتين. هذا هو، قمت بتحميله. هذا هو، نقوم بفتحه بأدمنستراتور هكذا نفس الشكل. انستال دان. ثم يعرض لك هذه الصفحة يشكرك على استخدامه في السابق وغير ذلك. لا تهم. نعود إلى تلك الصفحة فيها خطوات أخرى للحذف. هنا يطلب منك إغلاق جميع المتصفحات. أكيد بالنسبة لمتصفح كروم تم توقيفه منذ مدة، وهنا نمر إلى هذه الخطوة لحذفه في سيستم 32 والذهاب إلى هذا المسار سي بارتيشن سي ثم ويندوز سيستم 32. نبحث عن ميكروميد، تجد فلاش، كذلك داخله تجد برنامج لعمل انستال. كليك يمين عليه ثم انستال ادمنستراتور رن از ادمنستراتور ثم انستال. لكن حسب الإرشادات يطلب منك حذف الملفات الموجودة داخل ذلك الملف. بقي 2 نقوم بحذفهم. هناك خطوة أخرى لحذفه في نواة 64، وكذلك بالذهاب إلى سيستم واو 64. نعود خطوة الخلف، ربما 32 64. نبحث عن واو 64، هذا هو. ثم نبحث عن ماكروماد كذلك، ثم فلاش. تجد نفس البرامج ولكن بنواة مختلفة. نقوم بحذفهم. انتهى الأمر. هنا يطلب منك إعادة تشغيل الحاسوب ثم العودة وعمل تشيك إن كان موجود فلاش بلاير، وأكيد لن تجده. إذن تم حذف البرنامج تماما وانتهى الأمر، ولكن إن كنت بحاجة إليه ربما لن تجده مرة أخرى في الموقع، ويجب عليك تحميله من مواقع أخرى لاستخدام مثلا في حالة تريد استخدامه لشيء ما. كما شاهدتم كان هذا شرح اليوم. شكرا للمتابعة. لا تنسوا الاشتراك في القناة. إلى الشرح القادم. سلام.